بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوان، هذه الطريقة يعني اختراع جديد. الفكرة منه هو عمل نافورة بسيطة في المنزل، عبارة عن هذا الماعون، يعني سعره 1000 دينار. وهذا طاسة احنا نسميها، وبوري بلاستيك، هذا بوري بلاستيك، واتر بامب اعتيادي. الفكرة منها هذه علمود نخليها داخل قفص طيور البادجي، وشكلها حلو هذا مثل ما تشوفون، وتكلفتها بسيطة. وأي استفسار أنا برسم الخدمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.